Mesdames et messieurs, chers étudiants, chers stagiaires, chers élèves de deuxième année bac TGC, alors aujourd'hui, on va présenter la hiérarchie des cours de la comptabilité analytique, ou ce qu'on appelle le coût complet. Alors, شنو هو le coût complet? Lorsqu'on parle de coût complet, alors le coût complet هو ce qu'on appelle les procédures ou là, les étapes اللي تنخسروا فيها حنا des charges من l'achat de matière première حتى تنديستريبيو le produit fini. Alors, باش أنا نصاوب un produit pour fabriquer un produit, alors je dépense des charges ou la مصاريف. Alors, qui sont des charges d'approvisionnement, puis les charges de production et les charges de distribution. Donc, هاد les charges se réunissent في trois maillons كيما تيخليوها الناس ديال لي لوجيستيك. Trois maillons اللي هما achat approvisionnement, وعندنا la fabrication ولا la production, وعندنا la distribution. Généralement في la comptabilité تنسميوها l'exploitation, في اللوجيستيك تنسميوها la chaîne logistique. ولكن باش نديتيرمينيو بوكوا في لا كونطابيلتي باش نديتيرمينيو حنايا هاد لي شارج ولا هاد لي كو تنديطايوهم سيلون دي كو بريسي ولا سيلون واحد لي زيتاب بريسي اللي هي برومييرمون كاين عندنا لي كاين كون ابل لو كو داشا وعندنا لو كو دو برودكسيون وعندنا لو كو دو ريفيان وداخل فيه لا ديستريبيسيون. سي بور سولا فهاد لو كون كومبلي تعطينا لي ستاد ديال لا فابريكاسيون من l'achat approvisionnement حتى لا distribution. مي تيختلفوا entre les entreprises. هاد les étapes d'exploitation des entreprises pour une entreprise commerciale ماشي هي comme une entreprise industrielle. Alors pour une entreprise commerciale عندها دو في هاد السيكل d'exploitation ديالها عندها غير l'achat de matière première au stockage وعندها le vente ولا la distribution. ما عندهاش la production. Alors que pour une entreprise industrielle لا عندها l'achat approvisionnement, puis تدير la production la transformation ومن بعد تدير la distribution ولا تدير la vente. Donc في l'achat approvisionnement كاين des coûts, achat de matière première, transport باش غتجي فاش غتستوكا ou le frais de stockage. On a déjà vu la séance précédente les méthodes d'évaluation de sortie de stock. شحال ستوك يخرج عندنا غيمشي لا transformation. Production فيها الماin d'œuvre, هي transformation فيها الماin d'œuvre, فيها un autre coût. ملي نبغيو نوزعو كاين دو كو, واحد ترونسبور باش توزع لي فري, هذاك اللي يسيق ليا الستافيت ولا يسيق ليا الكاميو حتى هو لونجور حتى هو داير شارج عليا تخلصو ان سالير ولا اون كوميسيون. دونك هادو كلهم سو سون دي زيتاب تيبداو من لاشا د ماتيير بروميير حتى الفونت دو برودوي فيني, وفي الاخر تنكالكولي واحد الكوميسيون نكالكولي واحد الريزولطا باش تعرف راسي رابح ولا خاسر. دونك باش نديطايو هاد لي كو, دونك اون فا لي ديطايي في الديابوزيتيف سويفون. الوغ باش نديطايو هاد لي كو, كاين اول كو كاين لو كو داشا, هي شحال تيتقام عليا لاشا د ماتيير بروميير ولا لاشا د مارشانديز. الوغ شنو هو الكو داشا؟ سي ان كو كي regroupe les charges relatives à la fonction approvisionnement ديال l'entreprise, يعني ملي تنشري الماتيير بروميير وتنستوكيوها ايتترا. الوغ ملي سي كوا لو كو داشا؟ هو البري داشا باش شريت الماتيير بروميير بلوس لي شارج ديريكت داشا. كاين مصاريف اخرين ديال شي حوايج اخرين تنشريهم داخلين في الكادر ديال البرودوي ديالنا, بلوس لي شارج انديريكت, ترونسبور, غازوال, اونتروتيان ديال الكاميو تيجيب ليا مثلا سلعه ديال مع الفورنيسور. دونك سو سون دي شارج انديريكت, صا تيتسمى لو كو داشا, وبشحال تقام عليا البرودوي تا جا عندي اللوزين. كاين لو دوزيام اون بارل لو كو دو برودكسيون, هو لو كو دو فابريكاسيون ديال لو برودوي. سنتكو انتيغ لا كونسوماسيون دو ماتيير بروميير وعندو لي شارج مثلا ديال مان دوفر ديال لا برودكسيون, يعني اي بروسيدور و اي ديبونس تخسرات في لا برودكسيون. اوكي, الوغ لا فورمول ديالو شنو هو الكو دو برودكسيون؟ هو الكو داشا, يعني الماتيير بروميير اللي خرجت ليا من ستوك باش نخدمها في البرودكسيون, زيد عليها لي شارج ديريكت دو برودكسيون يعني المان دوفر والماشين. دونك كلهم سي سون دي شارج ديريكت دو برودكسيون.
بلس لي شارج انديريكت، لي شارج زايدين على لا برودكسيون. كون دي شارج انديريكت، داك اللوكال اللي تنديرو فيه حنا لا برودكسيون كنت نخلصو ليه الكرا، كرا سون دي شارج، وكاين انديريكت ما داخلاش عندي في لو برودوي. دونك لو كو دو برودكسيون هو لو كو داشا، داكشي اللي خرج ليا من الماتيير، اللي خرج ليا مثلا من ستوك ديال الماتيير بروميير اللي شريتها، تنزيد عليها لي شارج ديريكت دو برودكسيون بلس لي شارج انديريكت. من بعد كاين سكون نابيل لو كو دو روفيان. الوغ سي كوا لو كو دو روفيان؟ هو لو كو دو ديستريبيسيون، يعني داكشي اللي صاوبناه وبعناه، كو دو روفيان ديال لي برودوي فوندو. من هاد لي برودوي اللي صاوبتهم كيشفي لي منهم اللي بعتهم، دوك ملي غنبيعهم كون جو في لي فوندر عندي دي شارج دو ديستريبيسيون، داك الغازوال لو كاميون ايتترا. Donc là, ça engendre des frais. Donc il est calculé par le type de produit vendu. C'est-à-dire quoi? Il est composé de coûts de production. شحال تقاموا عليا دوك لي برودوي فوندو، في تنزيد عليهم لي شارج مثلا ديال distribution. C'est pour cela, mais si on veut calculer le coût de revient de produits vendus, شنو هو؟ هو الكود برودكسيون ديال هذوك اللي تباعوا ماشي اللي باقيين عندي في ستوك، بلوس لي شارج ديريكت مثلا ديال ديستريبيسيون، مصاريف ديال الكاميو، مصاريف ديال شحال من حاجه، بلوس لي شارج انديريكت دو ديستريبيسيون، يعني يقدر يكون عندي الغازوال، لو شوفور، اللي وصل ليا السلعات تما، شارجمون ديشارجمون، سي سون دي شارج انديريكت ديال لا ديستريبيسيون. Donc هنا à travers هاد les explications on a pu expliquer شنو هو le coût d'achat, شنو هو le coût de production وشنو هو le coût de revient. Alors on va passer لواحد l'exercice d'application de le coût. Donc on vous demande de procéder à l'étude du coût constaté à partir des renseignements ci-dessous. Alors extrait de la comptabilité analytique du mois de juillet de l'entreprise Autrosar. شنو عندنا هاد les détails ديال l'information. عندنا لو ستوك شنو عندها في الاول الشهر، عندها الوغ 250 كيلوغرام ديال لا ماتيير بروميير اللي في ستوك ايفاليي ا 120 درهم بار كيلوغرام. دوزيام كاسكو عندنا لي زاشا دو موا اللي هما شنو هما؟ اشا شرينا 4250 كيلوغرام بوغ اون فالور، شحال القيمه ديالهم؟ 425 الف درهم. Puis, les stocks sont évalués par le CMIP. On a déjà vu dans la vidéo précédente les méthodes d'évaluation de sortie de stock, CMIP. Ou qu'il y a les charges directes du mois de juin. Et les المصاريف اللي عندهم علاقة directement بالمنتوج. من غير l'achat de matières premières اللي كاينة قبل، عندنا لا كونسومينا من هذاك الشيء اللي شرينا واللي عندنا في ستوك، كونسومينا 4300 درناها في البرودكسيون. وعندنا المان دوفر باش صاوبنا البرودوي تخدموا 450 ساعه، الثمن ديال الساعه 125 درهم. الوغ في البرودكسيون دي موا دو جوان شحال صاوبنا من برودوي؟ صاوبنا 15000 unité de produits finis. Alors bien sûr on a déjà vu au tableau de répartition des charges indirectes عندنا l'approvisionnement، عندنا ديال الفابريكاسيون. Donc comme travail à faire, on a déjà comment on a calculé les méthodes de combinaison réciproque وخدمنا بلا méthode simplifiée. شوفوا الفيديو الثاني من les vidéos de la comptabilité analytique. Alors les travail à faire, qu'est-ce qu'on va calculer? Premièrement, on va calculer le coût d'achat des boîtes achetées. Deuxièmement, présenter le compte d'inventaire permanent des boîtes. Et troisièmement, calculer le coût de production ديال البرودوي فيني. Alors نبداو اول حاجه نبداو بالكو داشا. شنو هو الكو داشا؟ بشحال تقام عليا البرودوي ملي شريته. alors ملي غنبداو بالكو داشا، alors لو كو داشا، alors شنو شريت انايا؟ الكو داشا شنو هو؟ البري داشا بلس لي شارج ديريكت d'achat plus les charges indirectes. Donc كيفاش يتصاوب الطابلو؟ عندنا لي زيليمون quantité، le coût unitaire شحال البياسه والمونطون. الوغ نشوفو شنو عندنا. اول حاجه عندنا لي زاشا دو موا، عندنا لي شارج دو موا 4250 كيلوغرام avec une valeur globale ديال 425000 درهم.
دونك حنا عندنا البري داشا ديال الماتيير بروميير 4250. لو كو اونتير ما عندناش، ولكن عندنا لو كو جلوبال 425 ألف درهم، يعني بحال مقيوم عليه البياسة لاشا ديال الماتيير بروميير واحد 100 درهم. مي سي با غاف، حنا عندنا لو كو جلوبال. دوزيامون خاصنا لي شارج ديريكت داشا. في ليكزارسيس حنا اون غيان، ما عندنا حتى شي حاجة. بوي غندوزو لي شارج انديريكت. عندنا الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. شنو عندنا في لاشا؟ هي لابروفيزيونمون. دونك في لي شارج انديريكت كيس كون سي لو سيكسيون ابروفيزيونمون، ملي غنجيبوها من الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. شحال عندنا النومبر دونيتي دافيغ اللي هما لا كونتيتي 4250. وشحال لو كو اونيتير؟ عندنا هو 20. وشحال لو توتال؟ 4250 فوا 20 رايك ديجا عندنا في لو طابلو est égal 85000. دونك بشحال تقامت عليا لا ماتيير بروميير كامله هذه اللي تشرات؟ كو داشا د ماتيير بروميير شحال شريت انايا؟ 4250. وكاين شحال تقمعوا ديال لي شارج؟ غنجمعوا التوتال، نجمعوا 4225 ألف زائد 85,000، غتجيك هي 510,000. دوك شحال تقامت عليا البياسة اللي تشرات ما بين توت لي شارج؟ تشدو 510,000 تقسموها 425,000، 4250 تعطينا شحال؟ 120 درهم. يعني كل بياسة شريتها تقامت عليا ب 120 درهم. يعني بشحال دخلت عندي انايا الستوك؟ دخلت عندي البياسة 4250، البياسة اللي شريت 120 درهم، تقام عليا ب 510,000 درهم. دابا نشوفو هادشي ملي تنشريه فين تنحطو. Je le mets dans le stock. C'est pour cela on doit établir ce qu'on appelle l'inventaire permanent. Compte d'inventaire permanent. أي ماتيير بروميير شريتها ندخلها في ستوك، وغنشوفو شحال عندي في ستوك وشحال خرج وشحال دخل. الوغ أول حاجة كيفاش يكون طابلو دانفونتير بيرمانون؟ عندنا إليمون ديبي كونتيتي كونيتير مونطون، إليمون كريدي كونتيتي كونيتير مونطون. شحال دخل شحال خرج. بخومييغمون نشوفو شحال عندنا في ستوك، إيطا دو ستوك في الأول الشهر، حيت هنا سيت ان كونت دانفونتير بيرمانون ديال ستوك. شحال كان عندي ستوك إنيسيال؟ عندي 250 كيلوغرام 120 لو كو اونيتير اللي هو يتيكال شحال؟ 30,000. هادشي اللي كان عندي في الستوك الاول. وي راني شريت في الديابوزيتيف بريسيدونت، راني شريت، راه كان عندي دي زاشا. شريت 4250 بيان سور، شريت 4250 بان بري ديال 120. راه هي اللي عندي في الطابلو بريسيدون هي 510,000. سي ان اونطري. كنت عندي 250 شريت 4250. دونك شحال ولا عندي في التوتال؟ الوغ بيان سور سون ايفوليو اكميب، شحال ولا عندي في التوتال؟ 4500 حبة. شحال تقاموا عليا بجوج؟ الوغ 540,000. دونك لا بغينا نخدمو بالكميب، شنو هو الكميب؟ سوا شاك كونطري و فان بيريود، هو ستوك انيسيال بليس لي زونطري ولا لي زاشا اون تيرم دو مونطون دراهم ديفيزي على ستوك انيسيال اون تيرم دو كونتيتي بلس لي زونطري اون تيرم دو كونتيتي. يعني نشدو 540,000 اللي هو التوتال، وغنزيدو عليه نقسموه على 4500، شكون يعطينا شحال؟ 120. اوتوماتيكمون هاد 120 الكميب هو بشحال غيخرج ليا الستوك، لي برودوي اللي غيخرجوا ليا من هنايا بشحال غيخرجوا. الوغ دونك راه هو حطيناها ديريكتومون 120 في الكو اونيتير. الوغ دابا نشوفو لي شارج ديريكت ولا لا برودكسيون. عندنا لا كونسوماسيون دو ماتيير بروميير. شحال غيخرج عندي من ستوك؟ كندير 4500 في ستوك دابا بالستوك انيسيال دي زاشا. كومبيان يكون عندنا في السورتي؟ 4300. الوغ سوا ان مونطون ديال 516,000. دوك عندي في الستوك 4500 خرجت 4300. شحال بقى عندي في الستوك فينال؟ بقات عندنا 200. بيان سور افيك ان كو نشدو 200 نضربوها في 120 عطينا هي 24,000. دوك سوا التوتال دابا ديال الكريدي غنبقاو 4500، يعني التوتال ديال لي مونطون حتى هو عندنا 540,000. دونك لقينا المونطون اونتر كوم لو ديبي كوم لو كريدي. دابا
شحال خرجت لنا من ستوك غنستعملو في لا برودكسيون، هي 4300. وشحال خرجت عندنا من ستوك 120 درهم. يعني هذاك الشيء اللي خرجوا هو اللي غنمشي نصاوبوا به لو برودوي فيني. سي بور سولا اون دوا هذيك 4300 غتدخل ليا في الكود برودكسيون، حيت هي الماتيير بروميير اللي غنستعملوها في المنتوج. سي لا ماتيير بروميير كون فالو كونسومي lorsqu'on va élaborer le produit fini. C'est pour cela on va passer au calcul ديال le coût de production. Alors c'est quoi le coût de production? Le coût de production قلنا هو le coût d'achat de matières premières consommées plus les charges directes de production plus les charges indirectes. Premièrement, on va commencer avec les charges directes ديال le mois. Combien on a consommé, charges directes, خرجنا درنا une sortie ديال 4300. Donc consommation de matières premières خرجنا 4300 هي اللي sortie من stock مشات la production. بquel prix ب 120 اللي هي 516000. هذه هي الكو d'achat ديال matières premières consommées. Puis عندنا المين دوفر. راه هاد البرودوي مكاينش يتصاوب ولا ما خدماتش عليه اليد العامله. شحال خدمات يد العامله؟ خدمات 450 ساعه 450 heures avec quel prix de 125. Donc هنا on va passer المين دوفر هما les autres charges directes de production. Alors les هما شحال 450 fois un prix de 125 est égal 56250. نشوفوا ما كاين عندنا aucun autre charge. Bien sûr ما عندناش aucun charge. On devra ندوزو les charges indirectes. Alors les charges indirectes غنمشيو للبرودكسيون اللي هي الفابريكاسيون. Alors dans section de fabrication شحال خدمنا من nombre de machines شحال خدمنا 1500 nombre d'unités d'œuvre. غنمشيو نيشان للفابريكاسيون وشحال الكو unitaire اللي هو 75 شكون يعطينا ان بري ديال 112500. دونك حنايا شحال صاوبنا في كل شيء. غنمشيو دابا لكود برودكسيون. نورمالمون حنايا شحال صاوبنا 15000 بياسه. سي ميكسكوز ماشي الكود كو داشا مي سي لو كود دو برودكسيون. راه كاينه اون ايرور لتحت. جو ميكسكوز سي الكود برودكسيون ديال البرودوي فيني. الوغ لتحت هنايا restez avec moi s'il vous plaît. C'est pas le coût d'achat هنايا. هنا c'est le coût de production de produits finis. حيت ماشي coût d'achat, c'est un coût de production. C'est un coût de production, restez avec moi s'il vous plaît. Alors, c'est un coût de production. Alors, donc combien on a fabriqué? 15 000. C'est le coût de production de produits finis. Combien on a fabriqué? 15 000. ولكن شحال تقام عليا هذا الكود برودكسيون كامل؟ خصنا نجمعو 506000 زائد 56250 زائد 112500. خصنا نجمعو لهم التوتال ديالهم. سكي فا مدوني 684750. الوغ شحال تقامت عليا البياس وحده اللي تصاوبات؟ Combien il m'a coûté une pièce pour être fabriquée? Ensuite, le total des charges divisé sur le nombre d'unités produites. Les 684 750 divisé à la 15 000. Ce qui est égal, il m'a coûté chaque pièce, il m'a coûté 45 dirhams,65. À travers l'exercice, j'ai donné un exemple sur le calcul des coûts. Bien sûr qu'il y a un autre coût après, qu'on va le voir dans d'autres vidéos, c'est ce qu'on appelle le coût de revient. Alors, à travers l'exercice, on a pu présenter un exemple des coûts complets. Alors, on se verra dans une autre vidéo sur laquelle on va travailler un exercice d'application sur l'exploitation d'une manière générale, à partir du tableau de répartition jusqu'à le coût de revient et le résultat analytique. Et passez une excellente soirée, à la prochaine.